يحصل على هالدرع، بالإضافة لجائزة قيمتها 100,000 ريال، والمركز الثاني جائزة قيمتها 50,000 ريال، والمركز الثالث 30,000 ريال، والاثنين اللي ما رح يحالفهم الحظ رح يحصلوا على جائزة ترضية بقيمة 5,000 ريال. النتيجة هلأ بدأت توصل لي تباعا، فمشان هيك بدي أطلب، أو خليني أطلب صاحب المركز الخامس في برنامج النجم الصغير للموسم الأول هو قتيبة حبيب من سوريا. نسمع له تحية كتير كبيرة. صاحب المركز الرابع لبرنامج النجم الصغير في الموسم الأول هو موقف لا تحسدون عليه أبدا. موسى الدويك من الأردن. طيب نرجع مكاننا. برافو. طيب هلا بقي معنا بدر المقبل، خالد حازم، وأمجد الخولاني. خلوني بهي اللحظة اطلب من لجنة التحكيم وعلى رأسهم الأستاذ عمر الصعيدي انه يتفضلوا لعنا على المسرح حتى نعلن اسماء الثلاثة الفائزين بالترتيب. الفائز بالمركز الثالث لبرنامج النجم الصغير الموسم الأول، والذي سيحصل على جائزة قيمتها 30,000 ريال سعودي، هو النجم، لأنه فعلا النجم. خالد حازم من فلسطين. إن شاء الله ألف مبروك. مشاهدينا، تعب هالأيام كلها والمجهود اللي بذلته لجنة الحكم وقناة نون بشكل عم تتلخص بهي اللحظة. هي مجهود كتير كبير انبذل على هالبرنامج. نشكر الأيدي الخفية اللي ساهمت بإنجاحها، وكله من شان هي اللحظة. هي لحظة إعلان الفائز بلقب برنامج النجم الصغير للموسم الأول. شايف العراء أستاذ عمر؟ لأنه الوضع جدا صار صعب. حامل لقب برنامج النجم الصغير للموسم الأول هو أمجد الخولاني من اليمن.